والله لا يضيعنا الله يا إخوة. إن صدقنا الله نحن نضيع أنفسنا بعدم الصدق مع الله، بعدم الإخلاص لله سبحانه وتعالى. أما إذا وحدنا وآمنا وصدقنا في اتباعنا وصدقنا الله وعملنا العمل الصالح، فوالله لنعيشن حياة طيبة. أقولها مقسما غير مستثن، لأن هذا خبر الله ووعد الله سبحانه وتعالى. فيا إخوتي، الحياة الطيبة أن نوحد الله في ربوبيته، نوحد الله في ألوهيته، نوحد الله في أسمائه وصفاته، لا نعتقد إلا في الله. إن نزلت بنا حاجة أنزلناها بالله سبحانه وتعالى، لا ننزلها بملك مقرب ولا بنبي مرسل ولا بولي صالح، ننزلها بمن يملك هؤلاء جميعا سبحانه وتعالى. توحيد خالص لا يخالطه شرك بالله سبحانه وتعالى.